الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، عندك وليد. قال الله عز وجل مخبرا عن موسى عليه السلام: قال ربي أرني أنظر إليك، قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. ذهب المبتدعة إلى نفي رؤية الله عز وجل يوم القيامة استدلالا بهذه الآية بدعوى أن لن تفيد التأبيد، فمن رد عليهم أنه نفى الرؤية في الدنيا لعدم قدرته على النظر إلى وجه الله عز وجل، ولذلك لما تجلى الله عز وجل للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. الأمر الثاني أن لن لا تفيد التأبيد. قال ابن مالك: ومن يرى النفي بلن مؤبدا فقوله اردد وسواه فاعضدا. ومما يدل على أنها لا تفيد التأبيد: فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي، فلما قيد بروح الأرض بإذن أبيه دل على أنها لا تفيد التأبيد. وقول الله عز وجل مخبرا عن مريم: فلن أكلم اليوم إنسيا، فلما قيدته باليوم دل على أنها لا تفيد التأبيد. قال الله عز وجل: ولن يتمنوه أبدا. وقد قال الله عز وجل: ونادى يا مالك ليقضي علينا ربك. ثم إن الرجل يقول لك لن آكل ولن أشرب، ثم يشرب ويأكل بعد حين، فهذا استدلال باطل. ثم لو كان موسى عليه السلام قد سأل ربه ما لا يجوز لعاتبه الله كما عاتب نوح حين قال: ربي إن ابني من أهلي، قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. بينما موسى عليه السلام لم يعاتبه ربه عز وجل على هذا السؤال، وكان سبب سؤال موسى لذلك لما أكرمه الله عز وجل بالكلام طلب الرؤية، والله المستعان. فالدليل دليل على الرؤية. ما قال الله عز وجل لا أرى، ولكن قال لن تراني، والله عز وجل لا يرى في الدنيا: إنكم لن تروا ربكم حتى تموتوا.